السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته في درس جديد ألا وهو les enchaînements des opérations تسلسل العمليات الحسابية. كما كنعرفو on a 4 opérations, à savoir l'addition, اللي هو الجمع. Ensuite, on a la soustraction, اللي هي عملية الطرح. La multiplication, عملية الضرب. والقسمة, qui est la division. Lorsque ces opérations se rassemblent dans une expression numérique, quelle que soit, يعني ملي كيجتمعوا لنا هاد العمليات الأربع في تعبير رقمي يعني هي عملية حسابية، كيتطرح الإشكالية شكون هي العملية اللي غادي نقدمو، شكون هي العملية اللي غادي نوخرو. دونك on se demande quelle est l'opération qui a la priorité, ou bien comment on va aborder cette expression numérique pour trouver la solution exacte. On a des règles à suivre. يعني عندنا هاد الشيء هذا عنده قانون، عنده قوانين. La première règle c'est que إذا كان عندنا غير عملية الجمع بوحدها dans une expression numérique. Par exemple, je vais vous donner des exemples. A est égal 2 plus 5 plus 18 plus 5. هنا عندنا غير عملية الجمع، la somme. Et comme la somme est une fonction commutative, que ça veut dire commutative يعني تبادلية. عملية الجمع هي عملية تبادلية، c'est une opération commutative. كنبدلو يعني هاد الجوج نقدروا نديوها للخمسة و 18 نجيبوها لهنايا، يعني نقدروا نغيروهم. وهنايا لاحظوا معايا، regardez, je peux déplacer ces nombres-là. 2 plus 18 plus 5 plus 5. Pourquoi? Eh bien parce que la division est une opération qui est commutative, ou bien plutôt une fonction commutative يعني تبادلية. وهنايا نقدروا نخرجوا 2 زائد 18 هي 20 زائد 10 تساوي 30 بكل بساطة. La même chose pour la multiplication. هنا عندنا غير الجمع. كذلك بالنسبة لعملية الضرب. La multiplication. هاد العملية هاد العملية كذلك كيمكننا نستعملو هاد القاعدة ديال التبادل، لأن مثلا 5 في 3 في 2 تساوي، نقدرو نديرو 2 في 5 نبدلوها 2 نجيبوها هنايا 2 fois 5 fois 3. 2 fois 5 هي 10 fois 3 c'est 30 tout simplement. Pourquoi? Parce que, comme j'ai dit, que la multiplication est commutative comme l'addition. يعني الجمع والطرح أو الجمع وعملية الضرب فهما عمليتان تبادليتان. الآن نمروا للحالة الأخرى، وهي ملي كتكون عندنا عملية الجمع مع الطرح dans une expression numérique. Par exemple, toujours, je me base sur des exemples pour que vous pouvez comprendre un petit peu. Donc, on calcule de gauche à droite lorsqu'on a l'addition et la soustraction. هنايا كنبداو من اليسار إلى اليمين. Par exemple, 19 moins 3 plus 6. Eh bien, 19 moins 3 plus 6 n'est autre que نبداو من اليسار، هذا هو اليسار ديالنا. إذا 19 moins 3 c'est égal 16 plus 6 19 ناقص 3 هي 16
زائد 6 ديالنا. اذا 16 بلس 6 سي 22. دونك هنايا منين كيكون عندنا لاديسيون اي لا سوبتراكسيون خصنا نبداو من الشمال، كنبداو من الشمال ونجيو غاديين مع العمليه. دونك اون كومونس دوبوي لا غوش. Il faut bien retenir cette règle-là. Ensuite, on passe à l'expression numérique qui contient la multiplication et la division. يعني واحد العملية حسابية اللي فيها الضرب والقسمة. ملي تكون عندي الضرب والقسمة، donc, par exemple, je vais vous donner 9 fois 2 divisé par 3. J'ai pas de parenthèse ما عنديش الأقواس. إذا هنايا لا ميم شوز، ملي عندي غير عملية الضرب وعملية القسمة. حتى في هذه الحالة هذه غادي نعتمد من اليسار إلى اليمين. 9 في 2 كنبدا من اليسار. دوبي لا غوش دوا كومونسي بار لا غوش. كوم إيسي، بحال منين كان عندنا الجمع والطرح بدينا من اليسار، حتى هنا ملي عندنا الضرب والقسمة غنبداو من اليسار. باسكو علاش شنو هو الضرب والقسمة؟ القسمة هي العملية العكسية ديال الضرب، والناقص هي العملية العكسية ديال الزائد. يعني هنايا عندي ضرب وقسمة، غادي نبدا من اليسار. 9 في 2 18 مقسومة على 3 تساوي 6. إذا هنايا كنشوف بأن عندي ملي كيكون عندي الزائد والناقص كنبدا من اليسار، ملي كيكون عندي الضرب والقسمة كنبدا كذلك من اليسار. توجور il faut commencer depuis la gauche. الآن ملي كيكونوا عندنا عمليات مختلطة، زائد والضرب ويمكن حتى القسمة. Par exemple, je vais vous donner 24 divisé par 6 plus 2 fois 3. هنايا عندنا القسمة وعندنا الزائد وعندنا الضرب. حنا كنعرفوا بأن عملية الضرب والقسمة سي او كي لومبورت، يعني هما اللي عندهم الأسبقية ملي كيكون عندنا مجموعة من العمليات. إذا هنايا غادي نقوم بهذه العملية هذه ونقوم بالعملية هذه. الزائد نخليها هي التالي. علاش؟ لأن قلنا سي لا مولتيبليكاسيون اي لا ديفيزيون كي لومبورت. كيف تفدر كي لومبورت؟ يعني هما اللي عندهم الأسبقية في العمليات. إذا هنايا 24 على 6 هي 4، زائد ها هي 2 في 3 هي 6. 4 زائد 6 تساوي 10. إذا هنا قلنا بأن عندما تجتمع مجموعة من العمليات الحسابية سواء ضرب جمع وقسمة فنحن نبدأ بعمليتي الضرب والقسمة، هما اللي عندهم الأسبقية. في حالة ما كيكون عندنا عمليات فيها ضرب طرح وجمع ولكن كيكون عندنا الأقواس. مثلا regardez 29 moins 12 plus 5 fois 2. وهنايا خصني je dois tout simplement suivre la règle. On a la multiplication donc c'est elle qui l'emporte. عندي الضرب يعني هو اللي غادي نبدا به، وعندي الأقواس كيحتموا عليا أنني نخرج ما بداخل الأقواس qui est à l'intérieur des parenthèses. Donc regardez 29 moins الأقواس 12 زائد 5 في 2 10. 29 moins 12 زائد 10 خصني نخرج اللي داخل الأقواس. 12 زائد 10 هي 22. 29 ناقص 22 تساوي 7. إذا كيف ما كتلاحظوا في الأخير سأمر إلى الكتابة الكسرية، l'écriture des fractionnaires. حنا كنعرفوا بأن الكتابة الكسرية فيها لو نيميراتور و لو دينوميناتور. الكتابة الكسرية هي على شكل A على B، هذه هي الكتابة الكسرية.
اللي هذا كنسميوه لو نيميراتور وهذا لو دينوميناتور. اكزومبل 13 زائد جوج 13 زائد جوج مقسومة على 5. إذا هنايا خصني نقوم بهذه العملية هي 13 زائد جوج اللي هي نخرج هاد البسط. 13 زائد جوج النيميراتور هي 15 على 5 و 15 على 5 ني أوتر كو 3 تو سامبلومون. هي كذلك نعطي مثال آخر اللي هو مثلا 20 على 16 ناقص جوج في 3. إذا هنايا كنشوف عملية الضرب خصني نخرجها هي الأولى ونحسب بأن هاد البسط والمقام هذا البسط هو كأنني عندي هنايا لي بارونتيز وهنايا كأنني عندي لي بارونتيز بحال عندي الأقواس، يعني باش كنحافظ على الرقم بشكل صحيح. إذا هي 20 مقسومة على 16 ناقص جوج في 3 هي 6 2 في 3. On a dit que c'est la multiplication qui l'emporte. Donc هنايا 20 مقسومة على 16 ناقص 6 تساوي، إذا 20 دائما البسط 16 ناقص 6 هي 10 و20 على 10 تساوي 2. إذا هنايا كنكون وصلت إلى النتيجة النهائية. من خلال هذا الدرس فهو درس يعتمد بكل بساطة سور دي ريغل، لي ريغل اللي خصنا نطبقوها كيف ما لاحظنا من أول درس إلى آخره. أتمنى أن تكون هذه العمليات قد أفادتكم كثيرا، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.